السلام عليكم، يا رب تكونوا جميعا بخير. النهاردة ان شاء الله هنتكلم عن سيلر الخشب اللي بيستخدم في تأسيس الأخشاب، وهنشوف مع بعض ازاي بنتعامل معاه وازاي بنجهزه للاستخدام على الخشب. وقبل ما نبدأ الشرح بتاعنا ما تنسوش تدعموا القناة بعمل لايك وشير للفيديو، ولو حضرتك أول مرة تشوفنا يا ريت تشرفنا بالاشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. سيلر الخشب بيتباع في محلات بيع مستلزمات الدهانات ومستلزمات البناء، وبيستخدم في التأسيس لغلق مسام الخشب وحمايته من العوامل الجوية والرطوبة والمية، وكمان بيدي صلابة زيادة للخشب لأنه بيتغلغل داخل المسام بتاعته. وعشان نقدر نستخدم السيلر لازم الأول قبل الدهان بيه نخففه بمادة اسمها مادة التينر، والمادة دي مادة مذيبة لونها شفاف زي المية، بتبقى بالشكل ده. هي الابواب بتاعتها زرقاء لكن هي من جوه شفافه زي الماء بالظبط، وهنشوفها دلوقتي. ومن الافضل طبعا اننا لما نستخدم التينر نستخدم تينر نفس ماركه السيلر بالظبط، او على الاقل نستخدم تينر نوعه جيد. ومهم جدا ان التينر اللي هنستخدمه يكون تينر حار او تينر حامي، لان التينر البارد بيسبب مشاكل وما يدوبش السيلر اصلا وبيخليه يكلكع، ودي مشكلة بتقابل ناس كتير وما بيكونوش عارفين سببها ايه، والسبب طبعا هو استخدام تينر بارد. ودلوقتي هنشوف مع بعض ازاي بنخفف السيلر. ده شكل السيلر داخل العبوة بتاعته، يبقى شبه عسل النحل بس طبعا اتقل منه بكتير زي ما احنا شايفين مع بعض. هناخد مقدار صغير وهنحط عليه شوية تينر. طبعا في ناس هتسأل ايه النسبة بتاعة تخفيف السيلر بالتينر. الحقيقة مفيش نسبة محددة، لكن المهم نوصل للقوام اللي احنا عايزينه. وهنبدأ ندوبه بالشكل ده. طبعا زي ما قلت لازم التينر بتاعنا يكون تينر حار عشان السيلر يدوب فيه كويس، لانه لو تينر بارد هيكلكع ومش هيدوب اساسا. لو احتاجنا نتقل القوام بتاعه هنزود سيلر، لو احتاجنا نخففه هنزود تينر. وده شكله بعد ما داب في التينر. مهم قوي قبل ما نستخدم السيلر بتاعنا ان احنا نصنفر الخشب اللي هندهنه. نصنفر الخشب كويس عشان يبقى جاهز للدهان بتاعه. الصنفرة طبعا لازم تكون في اتجاه الألياف أو التجزيعات بتاعة الخشب، لأننا لو صنفرنا بالعكس بالعرض هنجرح الخشب وهنبوظه. ننضف الخشب كويس من الغبار بتاع الصنفرة وبعدين ندهنه. ممكن ندهن السيلر بفرشة الدهان، أو ممكن ندهنه بقطعة قماش بس تكون قطعة قماش قطن. وبرضو الدهان هيكون في نفس اتجاه تجزيعات الخشب أو اتجاه الألياف. ودي الطبقة الأولى من دهان السيلر، وبنسيبها تجف طبعا براحتها. في الغالب بتاخد وقت من ساعة لساعتين بحسب الجو، لو كان في الصيف بتجف في حوالي ساعة، لو في الشتاء بتطول شوية. هنسيبها تجف وهنرجع تاني. بعد السيلر بتاعنا ما جف هنصنفر الخشب عشان نفتح مسام طبقة السيلر اللي دهناها ونقدر ندهن عليها طبقة تانية. الصنفرة المرة دي هتكون بخفة من غير ما نضغط على الخشب عشان ما نشيلش طبقة السيلر اللي دهناها.
برضه هننضف الخشب من غبار الصنفرة عشان نعرف ندهن الطبقة التانية من السيلر. ودلوقتي هندهن الطبقة التانية من السيلر بنفس الطريقة اللي دهنا بيها الطبقة الأولى. طبعا هنلاحظ ان الخشب بدأ ينعم معانا بعد الطبقة الأولى اللي دهناها والصنفرة اللي صنفرت. الدهان برضو بيكون في اتجاه تجزيعات الخشب أو في اتجاه الألياف. بعد ما دهنا الطبقة التانية هنسيبها تجف زي ما عملنا مع الطبقة الأولى ونرجع تاني نكمل الفيديو بتاعنا. الطبقة التانية جفت زي ما احنا شايفين، وهنتعامل معاها زي ما اتعاملنا مع الطبقة الأولى وهنصنفرها، بس المرة دي هنصنفرها بصنفرة أنعم من اللي استخدمناها في الطبقة الأولى. يعني كل ما بندهن طبقة من السيلر وبنيجي بعد ما تنشف نصنفرها، بنصنفر بصنفرة أنعم من الطبقة اللي قبلها. هننضف برضو الخشب من غبار الصنفرة. مهم جدا عمليات الصنفرة اللي بنعملها مع كل طبقة عشان طبقات الدهان تمسك في بعض كويس وتندمج مع بعضها. دلوقتي هندهن الطبقة الثالثة من السيلر، وهنسيبها تجف برضو. الطبقة الأخيرة بتاعتنا من الدهان جفت، وبرضو هنصنفرها تاني زي ما عملنا قبل كده. هننضف القطعة من غبار الصنفرة، وده الشكل النهائي للقطعة. وبنفس الطريقة نقدر ندهن أي عدد من الطبقات بحسب احتياجنا. وطبعا كل ما كانت طبقات الدهان بتاعت السيلر أكتر كل ما كانت الحماية للخشب أقوى، خاصة مع الخشب اللي بيكون معرض للمية. وزي ما قلت مهم جدا ان احنا نصنفر كل طبقة من الدهان بعد ما تنشف، لان لو دهنا طبقات فوق بعض من غير صنفرة ممكن الدهان ده يقشر بعد فترة، وبكده يكون الخشب بتاعنا جاهز لتطبيق اي دهان عليه بحسب رغبتنا. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا النهاردة. اللي شايف انه استفاد من الشرح ياريت يدعم القناة بعمل لايك وشير للفيديو، واللي مش مشترك في القناة يعمل اشتراك ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، في امان الله.